السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعي قناة مكتب العقارات المميزة بمحافظة الإسكندرية. شقة تمليك للبيع في الإسكندرية بسعر لقطة جدا للجادين فقط، وسط البلد، بسعر 250 ألف جنيه فقط بأسعار زمان. تفاصيل الشقة بالكامل ورقم هاتف المالك هتلاقوه في موقعنا اللي موجود في صندوق الوصف أسفل الفيديو. ولو عايزين أي شقة في الإسكندرية في أي مكان وبأي سعر اكتبوا لنا تحت في التعليقات. تفاصيل الشقة بالكامل: شقة تمليك للبيع في الإسكندرية بمنطقة جبريال بجوار مسجد أهل التوحيد، ومساحة الشقة 70 متر. الشقة عبارة عن غرفتين وصالة ومطبخ وحمام. دفع المبلغ كاش وليس بالتقسيط. شقة للبيع بالقرب من شارع مصطفى كامل وبجوار مسجد التوحيد بجبريال، ومساحة الشقة 70 متر بالدور الأول، وغرفتين وصالة ومطبخ وحمام. الشقة قريبة من كافة الخدمات والمحلات والكافيهات بالدور الأول علوي، وتحتاج بعض التشطيبات. للتواصل مع المالك والشراء والمعاينة هتلاقوا كل التفاصيل في موقعنا الإلكتروني في صندوق الوصف أسفل الفيديو. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وعمل لايك للمزيد من الشقق في محافظة الإسكندرية. هنقول تفاصيل الشقة مرة تانية: شقة تمليك للبيع في الإسكندرية بالدور الأول بسعر 250 ألف جنيه، مساحة 70 متر. عنوان الشقة بالقرب من شارع مصطفى كامل وبجوار مسجد التوحيد بغبريال. شقة مساحتها 70 متر بالدور الأول، غرفتين وصالة ومطبخ وحمام. وكل التفاصيل في موقعنا الإلكتروني اللي هتلاقوه في صندوق الوصف أسفل الفيديو.